يا ربي السلامه، شنو هو السبب؟ ربي السلامة. العافية في هاد كحلتها. الناس، ولكن داكشي الله غير يفك المكاتب حلتها بالرب. وقدر الله سبحانه شوف، وتعالى. شوف. كل واحد اش مكتب ليه الله، كل واحد اش مقدر ليه الله، ولكن الله ربي السلامة. كيخلف كل شيء وكيعطي كل شيء وكيحيد دير أخويا. كل شيء. يعني الله سبحانه وتعالى راه كاين ولاد فوق صغير منا. كريم. بنادم نهار اللي كتطيح صافي الشتا وزيد. كيزيدوا يلقوا على الشتا، كطيح واو، الشتا واو، واو، واو. كيجي الشوم يلقطوا على الشوم، هادي راه تجي شنو العافية هي؟ يلقطوا على العافية. يعني هو كاين كيتسمى واحد الامتحان كيجي من عند الله، ولكن ما كيديروش بداك الامتحان. مرة يعني أخرى صاحبي. اللي جات من عند الله قول يا ربي حمدك عرفتي شحال وشكرك. ضربت هي؟ ولكن هما شوف الحاج بعد كينساو هذيك يا ربي حمدك وشكرك، كينساوها. بقاو دايرين بالهم. هادوك كيديروا هادوك خصهم بالهم؟ يتفاوضوا. كيديروا بالهم الغوت، شي غوت على شي، شي غوت على شي، ولكن هما راه نساو بما داك الشيء راه ديال الله سبحانه وتعالى، حيت الله اللي كيعطي والله اللي شوف اللي كيحيد. كيبقى في الأرض. ما كاين اللي غيحيد لك، ما كاين اللي غادي يعطيك، راه العاطي الله هذا سبحانه وتعالى ورزاق الله. هاد السي الله هاد البونبيه هو اللي ديال كيعطي. بوزيري. الله هو اللي كيشافي. ديال الاثنين، الله هو اللي كيداوي. الله هو الرزاق. ديال التوالد. الله هو الفتاح. الاخوان الله يخلف لكم داك الشيء والله يعوضكم، والله كبير فوق منا، والله الوحيد هو اللي كيخلف لينا، هو اللي كيعطينا، راه هو اللي ناضت تاني. كيدينا، هو اللي كيدي كل شيء. ها؟ قدر الله سبحانه وتعالى كاين اللي مكتب ليه ترى رزقه، تحدث، راه كاين اللي حدا ما مكتبش ليه هذاك رزقه. سميتو اللي ولكن رزقه راه مكتب ديرس. ليه عند الله خير فوق، باش. يعني ما مكتبش ليه لتحت. الله غادي يخلف كل شيء، ولكن بنادم ما تبقاش تغوت، وبنادم ما هذه يبقاش رسولة يغوت صغيرة. ويلقطو. يعني لا كتاب هذا القدر قول يا ربي حمدك وشكرك، الله راه كيعوض كل شيء. اثنين. شنو اللي ما كيتعوضش؟ هو بنادم. وزيري. بنادم لا بشا راه ما غيتعوض من حتى شي حاجة. المهم الاخوان هادو بقاو فيا بزاف، والله يعوضهم، والله اللي كيعوض كل شيء. تحية لكم، شوفوا هاد الفاجعة اللي وقعت. شلة ما ضربتيه. واو. ترى عرفتي شنو؟ عافية واعرة، الله يحفظ السلامة هذه. وضربت شلة ودخلت الخيام، ولكن حدوها التراكتورات. شحال ديال التراكتورات حدوها قدام. شوف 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 شوفوا كوا شوف هذوك السيتيرنات جايبينهم من الاثنين ديال البوزيري، جايبينهم من الجامعة. باقا نايضة لقدام. يا ربي السلامة يا ربي. تراكتور ضربنا حرب. منين نايضة ثاني الشاو. شحال هاي؟ يا ربي السلامة. بعدا السيتيرنات اللي جابوا من الدنيا راه نفعوا الوقت. ها؟ السيتي، باقا وحدة. فين هي؟ راه. عافية، راه ناض الثاني، راه. الشياب اللي ناض الثاني. هاد السيتيرنا واعرة يا خويا. راه جات الثاني الثاني. ياك، راه داو عندنا الاثنين داو عندنا الولاد 90. وتعاد شي جداد. يا عرفتي شحال ضربت تاع المسافة؟ الكاميو فين كيطفي راه. ناض الثاني راه. واحد النادر. وي. شوف النادر مسكين شعلت فيه العافية. شوف. فين هو؟ راه باقا شادة فيه. يا ربي السلامة يا ربي. شلا ما ضربت هنا في شي الاثنين ديال البوزيري. واحد نادر شتت فيه شيو، ها هو، ها هو، حاجة وحده كلشي دار بها، داروا بها. شوف منين شاده، شوف شحال ضاربه، شوف الحديد اللي هي باقي يطفي، شوفوا الحديد اللي كاين لهي، غو فين هو راه حتى البونبيه، فين هي البونبيه؟ ما كايناش، ما كايناش البونبيه، ما كايناش، ما كايناش البونبيه، فين هي البونبيه؟ ما جاتش كاع، راه كيطفيها حوليني، هو اللي مخرج كاميونات. ها واحد فين راه، فين هو راه فين، شوف ها الناس فين كتطفي تاني، ها وكاين واحد الكاميو اخر تا هو راه فين هو، تا هو جاي من الجماعة ديال الاثنين تاع ولاد بوزيد. بونبيه باقا ما حضرتش.